أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا ملجأ ولا منجأ من الله